كان الصدر نتاعك skinny والا fat وتحب تزيد masse musculaire وتحب تدبل size ولا حتى triple size نتاع ال chest نتاعك، تبعني للاخر. عندي جي عام ملبستوش ال compression هذا، كبرت عليه مش normal، حاسو جي ترشق. صحيح فماش حكاية تعمل لك الفرق هذا الكل، اما ثم حكاية تبدلهم في l'entraînement نتاعك والا des points تبدلهم في ال mentalité نتاعك، راهو تعمل فرق كبير. مش triple، مش fois 10، معناها ما تكسبكتيش fast results، اما باش تلقى résultat، باش تلقى progrès محترم اكثر من اللي كنت تعمل فيه. bien sûr راهو صدر muscle كبير و muscle قوي، donc ال compound نتاعك لازم منه. ما تعمليش كلهم اكسسوارات، راهو غلط. ال compound نتاعو لازم منه ولازم ترزم فيه، ما لازمكش تخاف انك ترزم. ما قلتلكش اعمل كعبه بركه، مثلا تجي تعمل dumbbell press كعبه بركه، باش تعمل one rep max تستاها في ال bench خير، الدمبل اقل من 3 4 ما تعملش. donc ما تخافش انك ترزم، bien sûr مع تكنيك مزيان. ما تعمليش ego lift، تبدا الدمبل توصل فيها، فما تطلق فما تهبط لنا، تبقاك تهبط فيها لنا، تخدم لي هيك وقت تروح بكتفك معك من الدار. donc technique صحيحة، ما تخافش انك ترزم. وننصحك ك débutant ماستري الساعة ال body weight نتاعك، push up، dips، مش ماستري اقوى فيه، وماستري التكنيك نتاع الخدمة. شد haltères 5 كيلو واخدمك ال bench وحاول تصلح، سكرناك بك شوية، ما تعملش هيك، هبط على الاخر، دس صدرك قدام كذا. حاول تصلح التكنيك نتاعك في ال compound وفي الاكسسوارز الاخرين، وبشويه بشوية تتنجم ترزم بالباهي. من بعد ما قويت في ال push up وفي ال dips وماستريت التكنيك، تنجم ترزم بالباهي وتنجم تعمل progress overload، تولي تراكي الميزان. الجمعة ذي عملت 30 كيلو dumbbell press flat 10 répétition ات، الجمعة الجاية نعملو 11 ولا نعملو 32 كيلو ونص، نعملو 8 répétition ات. فهمتني؟ يا تزيد في الميزان يا تزيد في ال reps، وراهو لازم منه، لازمك تقوي في الميزان نتاعك، لازمك تقوى. ما تقوليش power lifting ولا مش power lifting، راهو حتى ال body builder لازمك تقوى. اكل شحوشة روني ولا جاي كاتلر تلقاه بنشي 250. donc راهو لازمك تقوى، كان ما تزيدش في الميزان impossible تزيد في ال masse. وحاجة أخرى، quelques points في ال mentalité نتاعك، لازمك تقوى، لازمك بالرسمي ما تخافش من الوجيعة، ما تخافش من ال fail، لازمك تريسكي، مش تريسكي بحياتك اما quand même لازم ما تخافش انك تحط ميزان رزين، ما لازمكش تخاف من الوجيعة. مثلا تعمل في flies تحسها تحرق، تحس صدرك تقطع كذا، تحملها، كله باهي، هذا كله يرجع لك باهي. مالك كيفاش يكبر صدرك؟ لازمك تخدم ال absolute fail ليت انت حتى لين ال bench تيح عليك، ابدا عيط تيجي شكون يعاونك. لازمك تخدم لل fail. تخدم مثلا في ال flies اخر répétition ات تلقاك تك partials partial، اصلا ما عادش تنجم توصل. هذاك ال absolute fail. technique نعملو personnellement ساعدني على الاخر، قبل ما نبدا chest day نتاعي تلقاني نحضر له قبل ب4 سوايع، تلقاني نحضر في روحي mentalement، اليوم باش نعمل PR، اليوم الحديد باش ناكلو، تلقاني هيك نهايبي في روحي ونحط في غناء وكذا. OK ما نخسرش برشا énergie، mais quand même تلقاني نهايبي في روحي مش normal، وندلل روحي، نحضر pre-workout كذا وريقل اموري. نص السنة حتى لو كان قمت مدقدق نحس روحي وحش، مسخن بالباهي. bien sûr لازمك تسخن، راهو التسخين برشا عباد تحقرو، ما لازمكش تحقرو التسخين. بعد تقول لي شبيني مضروب وشبيني كذا، سخن، مد corde، سخن tapis، بسكلة كذا درجين. ومن بعدها مثلا تعمل bench، اعمل كل build up، bench نتاعك max تاعك 100، ابدا بار فارغ، بعد bien sûr ما عملت l'étirement نتاعك شوية كذا، مفاصل poignets شوية، ال neck، كتافات، عمل l'étirement نتاعك، ومن بعد ابدا في ال build up، barre فارغ، بعد زيد 5، عمل 3 reps، زيد 10، عمل 5 reps، زيد حط 20، عمل زوز répétition ات، حط 80، عمل répétition برك، لين توصل لل100 نتاعك ولا لل max نتاعك. متى؟ ما تحشمش انك باش تعيط، ما تحشمش انك تهايبي روحك، راهو لازم منه ال hype. ما ثماش هذه سكوتي، ما قلتلكش خربها، اما quand même ابدا عندك ثقة في روحك، ميسالش، اعطي ما عندك، اعطي ال max قبل ما تبدا هايبي في روحك وابدا كذا كذا كذا، توصل غادي قول الحديد باش ناكلو اليوم، اليوم باش نعمل PR، باش نسكرها السوا. فهمت؟ لازمك تخمم كيك. باهي، كان عندك زوز chest days، معناها تخدم chest مرتين في الجمعة. نعمل في كل séance 8 7 سيريات، وكان تخدموا مرة بركة في الجمعة اخدم 10 12 باهيين، تخرج ب 12 série في الجمعة ça va. ما لازمكش تكثر برشا من ال volume، ما تعمليش 15 série في كل séance، راك مش يرجع ليك بالخايب، اما شي يعطلك recovery نتاعك. مش معناها صدرك شي صغار باش تحرق و overtrain وكذا، هذيك معلومات غلطة. راهو juste recovery نتاعك باش تتعطل، OK ماهيش حاجة صغيرة صحيح، اما recovery باش تتعطل، و en plus قاعد تعمل في سيريات بالفارغ، قاعد تعب في روحك بالفارغ. والاكسسوارز نتاعك كلهم اختارهم فيهم stretch، كل راهو stretch اكثر حاجة تبني ال muscle. L'hypertrophie معناها الجماعة اللي تمن برشا بال séance وكذا، OK نمن بيها، ما بعد ساعات نسيبورتي شوية l'ego lift، راهو مش حاجة خايبة. حاصيلو راهو ال mouvement négatif و stretch راهي اكثر حاجة مهمة l'hypertrophie في وسط معناها في ال set نتاعك. Donc الاكسسوارات تاعك اختارهم tout ce qui est flyes، dips، bon dips compound شوية، ما تنجم تعمل لك accessoire normal، ما تبداش l'exercice الاول. قلنا ال flyes، حتى ال incline press الماكينة باهيين. Donc ما تكثرش برا، اعمل اربع exercice ات، ثلاثة max. شكون معاك صريح، راهو ذا كل clickbait، راهو ما ثماش secret، ثماش produit magique، بخلاف انك تزرق تعمل stéroïdes ولا تستوستيرون، هذاك موضوع اخر. اما راهو ك naturel ثماش حاجة بالرسمي باش تريبلي لك size نتاعك ولا باش تعمل double ال size تك تك، راهو ماهيش حاجة سهله، العباد كلهم تكذب عليك. من غير ما نجبد الماكلة و recovery خاطر هي اهم حاجه، توا نحكيو على 20%، راهو اهم حاجة راهي الماكلة و recovery. نحكيو على 20% تاع l'entraînement اللي هي تعمل فرق bien sûr، ونحكيو على ال mindset اللي ما نعرفش قداش ال pourcentage نتاعها، اما العباد تحقرها. ما لازمك تتسكر في راسك، برسمي لازمك تتسكر في راسك كيفاش تسورباسي limites نتاعك، كان بال hype وال motivation مفيد. توا نحكيو juste على l'entraînement، راهي الماكلة أهم حاجة. ما تبداش تاكلي في الكاكي ومن بعد تقول شبيني مانيش بدن. OK اعطي بدنك حقه، اعطيه البروتين نتاعو، اعطيه الفيتامينات، راهو كاكا ما يزيدش. تنساش تشرب ماء. OK كان كون كملت الفيديو، ان شاء الله يطلع كلامي واضح و les points اللي حطيتهم واضحين ووصلوا لكم بالباهي. ونحبك تتسكر في راسك هذا، لازمك قوي mentalement، لازمك تقوى ديما القدام. نحبك وحش، surpass your limits، حديد كله سلا سلا سكرة، فهمتني؟ Peace.